السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة بيرسا بيري. باش تعرف نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير. في هذا الفيديو اليوم غادي نشوفوا جميع الطرق والوسائل والحلول للهجرة الى ايطاليا بشكل قانوني، فخليكم معايا في هذا الفيديو. غادي نشوفوا هذه الحلول كاملين بوحده بوحده. ولا كنت اول مره كتشاهد قناه بيرسا بيري، ما تنساش تضغط على زر الاشتراك في قناه بيرسا بيري وتفعل زر الجرس باش يوصلك الفيديوهات اللي كنحط في هذه القناه فضلا منكم وليس امرا. فانتظرون. اترا بوكو راغاتسي. إذا نبداو خوتي خواتاتي بسرعة في شرح هذا الموضوع باش نتعرفوا على الطرق القانونية للهجرة إلى أوروبا أو إلى إيطاليا بصفة خاصة. فأول الطرق اللي عندنا مشروع أو قانونية اللي نقدروا نهاجروا بها إلى إيطاليا هي الكونترادات اللي كنعرفوا كاملين أو ديكريتو فلوسي كيتسمى في إيطاليا. إذا هاد الكونترادات كيفاش كيخرجوا ويمتاش كيخرجوا، شكون اللي يقدر يجيب لي هذا الكونترا كما كنقولوا بالدارجه، شكون يقدر يدير لي هذا الكونترا. اذا الكونترات كيخرجوا من وزاره العمل هنا في ايطاليا. الهدف ديالهم هو اننا يجيبوا يد العامله تكون محتاجه لها ايطاليا في واحد مجال معين، فكتفتح هذا المجال ديال الكونترات باش الناس يعني يتسجلوا من خلالها. لي باترون كيكونوا محتاجين الخدامه واليد العامله المؤهله وعندها شي امتيازات من دول مثلا المغرب، الجزائر، تونس ومصر كذلك. اذا امتاش كتفتح هذا الكونترات؟ لي كونترا كما شفنا هذه السنين طويله كتفتح في شهر 10 بالضبط، ما بين 17 27 شهر 10. وهذا الكونترات باش نكونوا فاهمين من الاول فيهم جوج ديال الانواع. النوع الاول كيتسمى كونترا ديال 6 شهور، والثاني كيكون كونترا ديال 9 شهور. اذا نشرحوا الاولى ديال 6 شهور ومن بعد نشرح لكم ديال 9 اشهر. ديال 6 اشهر او كتسمى الموسميه ستاجونالي، يعني كيكونوا طالبين يد عامله غير مؤهله كالفلاحه، جاني مثلا الزيتون او جاني العنب. كاينين بزاف ديال المجالات اللي يقدروا يخدم فيهم الانسان. كذلك هذا الشيء كنشوفوه حتى في اسبانيا مثلا. غير هو هذا الكونترا ديال 6 شهور ما كيقدرش العامل اللي كيجي من المغرب ولا الجزائر ولا تونس يبدل الوراق، لانه غير كتسالي هاد 6 شهور كتكون غير قابله للتجديد. يعني كتسالي ديك 6 شهور خاصك ترجع الى بلدك. الا بقيتي كتسمى حارق، يعني غتبقى تسنى حتى يخرج شي قانون ولا شي حاجه باش تقاد الورقات ديالك. وان شاء الله هذا في فيديو مستقبلا ان شاء الله غنتكلموا على الطرق اللي كيفاش الواحد اللي حارق هنا في ايطاليا يقدر ياخذ الاوراق ديال الاقامه او البيرميسو دي سوجورنو. الكونترات الثانيين النوع الثاني اللي هما الكونترات اللي كيتجدوا، يعني ديال 9 شهور رينوفابل، يعني تقدر تبدلهم. هادو حتى هما كيتفتحوا غالبا في 27 ديال شهر 10 اكتوبر. كيتفتحوا في واحد القانون اللي سميتو الديكريتو فلوسي. الديكريتو فلوسي كما قلت كيتفتح وعنده تاريخ كيكون من 27 10 كما شفنا هذه السنين. ربما هذه السنه ولا السنه الجايه يختلف الموعد، ولكن ديما كيكون في هذا الشهر هذا من خلاله الدفع الكونترا ديال 9 شهور. طبعا الحال ما كتحتاجش ان الواحد يكون قاري عنده واحد الشهاده ديال البكالوريا او شهاده ديال الكاتريام او ما شابه. يعني المهم هو انه يكون عنده هذيك الحرفه وهذاك الشيء اللي طالبين هما يكون عنده. نصيحه مني يفتح هذا القانون راه خصنا ندفعوا مع الاولين. كما شفنا هذه السنين راه اللي كيدفع مؤخر كتكون عنده حظوظ قليله بزاف بانه يعني يتقبل. لهذا كنبغي ننصح من يخرج القانون في الايام الاولى ديالو الانسان يدفع. يعني خاصو يوجد كما نقولوا، خاصهم يوجدوا الباترون كما كنقولوا اللي يقدر يدفع لك في الاول قبل ما يخرج القانون. يعني قبل شهر 10 خاصك توجد ولا تورغانيزي مع شي واحد عنده هنا برا، يعني كيعرف لي باترون الى اخره. ماشي حتى يبدا القانون عاد باش نبداو نجري ونقلب، فصعيب. وهنا غنطيحوا في واحد المشكل ديال السماسره ولا ديال الناس
اللي كينصبوا على بنادم. كما عارفين ان كاين نصب كبير، كاين عمليه نصب كبيره في هذا المجال هذا، وكذلك يعني الناس اللي كيستغلوا هذا الامر وكيطلعوا من السعر ديال هذا الكونترا، يعني كتوصل 8 المليون 9 المليون 10 المليون، في الحين ان هذا الكونترا كيخسر عليها هذاك الشخص الباترون اللي محتاج واحد العمال اللي كيكونوا كواليفيكاتي. وغادي نذكر اشنو خاصو يكون عندهم. هاد الوراق والوثائق كاملين تقريبا كيتجمعوا ما بين 250 وروح 300 اورو. هذا هو المبلغ اللي كيخسر الباترون عليك الا كان باغي يجيبك من البلاد ديالك. ولكن بالسماسرة اللي كيقلبوا لك على هذا الباترون وكيقنعوه الى اخره كيوصلوا لهذا المبلغ من عندهم. اذا اشنو هما لي كواليفيكاسيون وشنو اللي خاصني ندير باش تلف تحت القانون نلقى عندي واحد النسبه انني نتقبل؟ اول حاجه كيف ما شفنا في السنه اللي فاتت وراني ديجا درت فيديو على هذه القضيه هذه، اشنو هما الحرف ولا المهن اللي مطلوبه هنا في ايطاليا بزاف. مثلا اول حاجه كنشوفهم كيطلبوهم هما الشيفورات ديال الرموك، الشاحنه من حجم كبير، زائد كذلك الشاحنه الصغيره، يعني كنقولوا لي بالدرجه الكاميو. هاد البيرميات كيكونوا محتاجين ليهم بزاف. وكذلك النجاره، الناس اللي ميكانيك، الناس تريسيانات، البلومبيات، طولوري، يعني اي حرفه يعني كتحتاج واحد المعلم ماشي لا ماشين يقدر يديرها. كاينين شي حوايج اللي هنا في اوروبا واخا التقدم واخا كتشوف لي ماشين ولكن كيطلبوا اليد العامله. كما كتعرفوا ان البيرميات واخا اوروبا توصل فين ما وصلت بالتقدم ديالها ديما خاص واحد اللي غادي يسوق الكاميو. لهذا البيرميات ننصح بهم، زائد الباسبور، لانه صراحه فاش درت الفيديو جاني بزاف ديال الاسئله على هذه القضيه. انا ما عنديش باسبور واش نقدر ندفع؟ لهذا نبغي نقول لكم قبل ما يبدا هذا القانون، يعني قبل شهر 10، انك اول حاجه دير هي الباسبور. واخا ما غدير به والو ديرو، وهذيك الساعه حتى لا خرج شي حاجه تلقى راسك موجود. وطبيعه الحال اللي عنده شي حرفه راه مزيانه. طبعا كيفاش غادي نعرفوا هذا القانون امتاش غادي يخرج؟ في الرابط اللي غنخليه لكم في لا ديسكريبسيوني، يعني في صندوق الوصف غنخليه لكم، تبقاو تكونتروليو. راه قبل ما يتفتح هذا القانون كيخرجوه بحال الجريده الرسميه بان القانون الفلاني غادي يخرج نهار مثلا 19 في شهر 10، يعني قبل 19 شهر 10 كيكون موجود على الموقع ديال وزاره الداخليه. غنخليه لكم وتبقاو مره تدخلوا تشوفوه. وانا ان شاء الله راه كما درت فيديو قبل ما يبدا هذا القانون لهاد السنه، ضروري غندير فيديو ونشرح شحال الكوطه اللي محتاجين وشحال ديال الناس محتاجين وشنو هما المهن اللي محتاجين. فما عليكم الا تتابعوا الفيديوهات ديالي. الطريقه الثانيه، الطريقه اللي ما كتخسرش فيها بزاف فلوس، الا هو دراسه في ايطاليا. كيفاش تقدر تجي بالدراسه الايطاليه وتقدر من خلالها ماشي غير تقرا. يعني بزاف الناس ملي كيسمع انك غتجي تقرا هنا في الطاليان كيقول لك لا انا ما باغيش نجي نقرا، انا باغي نجي نخدم. بطبيعه الحال هذه غير كما كنقولوا حنا سكوزا، غير واحد الطريق كتوصلنا لايطاليا. بطبيعه الحال اللي بغيتي تجي تقرا راه مزيانه، ما بغيتي تجي تقرا راه كاين حل. يعني الشرط الاول اللي كيبغيو هما البكالوريا. مجرد تكون عندك البكالوريا ماشي قديمه، تكون عندك اللغه الايطاليه اللي كتقرا في المعاهد الثقافيه اللي كاينه في الرباط وفي كازا والمعهد ديال خريبكا. بطبيعه الحال تقدر تكمل القرايه ديالك باللغه الايطاليه او اللغه الانجليزيه. غالب الجامعات كيحتاجوا البي2 في اللغه الايطاليه او اللغه الانجليزيه، ولكن كاين حل عاوتاني حتى لهاد القضيه ديال اللغه. كاينين الناس اللي ما عندهمش اللغه وجاوا للطاليان هنايا. كيفاش؟ هو عن طريق جامعه جينوفا. هاد جامعه جينوفا كما شفنا وراني درت لها فيديو في القناه، اللي دخلتوا غادي تشوفوا الشرح ديالها ديال كيفاش نتسجل في هذه الجامعه هذه، اللي هي كتقبل الطلبه اللي ما عندهمش حتى اللغه، ما عندهم لا A1 لا B1 لا والو في اللغه الايطاليه. فكتدفع عليها وهي الجامعه كتحمل انها تقريك اللغه الايطاليه مع المواد اللي غادي تقرا. اذا هذه فرصه حتى لا ما عندكش يعني اللغه، بلا ما تضيع عام ولا عامين ديال القرايه تقدر تجي تقرا هنا في ايطاليا وتقرا في نفس الوقت. الحل الثاني ديال الناس اللي ما باغينش يكملوا قرايتهم هنا في الطاليان، يعني غادي يجيو على حساب القرايه ولكن ماشي الغرض ديالهم هو القرايه. هنا ملي كيتحل ثاني هذا القانون ديال ديكريتو فلوسي، يعني القانون اللي ذكرنا في الاول، حتى الناس اللي جاو على حساب القرايه هنا يقدروا حتى هما يدفعوا. يعني الا لقاو باترون يقدروا يدفعوا، وهنا كاينه فرصه كبيره لان غتلقاه وما غاديش يطلع لك بالثمن غالي، لان غتكون هنا في ايطاليا وغتقلب راسك، يعني الوراق غتجمعهم من راسك
كلشي غديرو راسك وغتكون اون كونتاكت مع الباترون، يعني غادي تخلص واحد المبلغ اللي صغير بزاف، ومن خلاله غادي تاخذ البيرميسو دي سوجورنو ديال العمل ديال الخدمه، وتقدر تاخذ البيرميسو دي سوجورنو ديال بعد 3 سنوات ولا 4 سنين ولا 5 سنين ديال ديما على حساب الجهات. هذه القضيه كتختلف باش نكونوا واضحين ما بين جهه وجهه، كتختلف هذه القضيه هذه. بطبيعه الحال كاين فرصه بانك ترفض ماشي من الجامعات، لان كما شفنا الجامعات يعني كيقبلوا بزاف ديال الطلبه من جميع الدول العربيه ومن غير الدول العربيه كذلك، لكن القنصليه كتبقى هي العقبه الوحيده اللي كتواجه يعني هذا الصنف هذا اللي بغى يدفع على حساب الدراسه. ولكن الا كانت عندك يعني الشروط كامله اللي غادي تشوفها في قناه بيرسا بيري. وهنا غيقولوا لي بزاف ديال الناس انا ما عنديش البكالوريا. الحل كما داروا بزاف ديال الناس هو الباك ليبر. شحال من واحد عنده باك قديم ولا ما عندوش البكالوريا ومشى تسجل في الباك ليبر وخاض الباك ودفع بهذاك الباك ويسر لي ربي. وكنعرفوا بزاف ديال الناس اللي وصلوا بهذه الطريقه هذه وبدلوا الوراق ديالهم وقلبوا على خدمه وخاذوا بيرميسو دي سوجورنو ديال ديما، والحمد لله كلشي داز مزيان. فلهذا هذه فرصه كما كنقول لكم لا تعوض، فما خصناش نغفلوا عليها. الطريقه الثالثه هي مارياج بلونش اللي كنسميوه زواج ابيض. اما الطريقه الرابعه فهي فيزا توريست. كلنا كنعرفوا ان فيزا توريست كتسالي في 3 اشهر، يعني خاصك ترجع للبلاد ديالك. لكن بزاف ديال الناس اللي كيحرقوها كما كنقولوا بالدارجه كيمشيو لدول اخرى ولا كيبقاو في ايطاليا. كاين اللي كيحالفهم الحظ وكيتفتح شي قانون هنا في ايطاليا. بطبيعه الحال الا تفتح شي قانون ولا شي حاجه راه غادي ان شاء الله نتكلم عليه في قناه بيرسا بيري. فشكرا لكم على متابعه هذا الفيديو، وتسناوني ان شاء الله في فيديوهات قادمه اللي غادي نشرح بزاف ديال الحوايج اللي ان شاء الله غادي يكون المواضيع ديالها مختلفه. فشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.